وندوبليوه. واش تقولوا نسيو؟ Non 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 non، ما تسيي والو. احرقوا احرقوا حامد احرقوا. شوفوا شوفوا ال figure تاعو كي ندوبليوه. حفيظ حفيظ وجهه راه مقلبسي. زيد وحده حامد زيد. لا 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 اخويا ما تزيد والو. غير وحده يا راجل. ازرب ازرب، واش تكروش لك واش تكروش لك؟ مش الوقت تاعنا نبان. يلا ما تخافوش، راني غير نبدل في la vitesse. ازرب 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 ازرب، الراجل راه لاعق. ازرب قلت لك ازرب. زيد زيد اعطيها الحس. كونك عاقل وخذ رايي. كيفاش تحبيني نتسنى كيما الكافي داخل الكروسه وقتاش يجوا المشتريه؟ إيه واش فيها يا وليدي؟ شوف لو كان تخدم هذه الخدمة هذه كماله نتاعك ما نحبش نشوفها في الحومه هنا. ما علي يا سيدي، يجوز ال permis ويروح من هذه الحومه اللي راك معروف فيها كي البشاغه نتاع زمان. هيا نغضب والله نكرفسك ايامك كاع. هذا خلاص. والله ما جاتش عيب نكب لك القطرة هذه على راسك، صرفت لك راسك كاع صرفته. كيفاش هذا باشق هذا معروف؟ ليه انا كنت بيوع؟ ليه انا بيعت خوالك في لاصاص انا؟ ويا راجل خلاص واش بابا قلت لك؟ خلاص. ما كاين والو سندي. تاع زمان هذا خلاص امشي كل واحد يقول امشي على الوالد. ما كاين والو سيدي. ديروا واش تحبوا وين تحبوا كيفاش تحبوا. خلاص سيدي ريح. او انت ما تاخذوش الراي، ما كانش والو ليا. انت اللي ما تاخذوش الراي. خلاص يا بابا خلاص. شوف شوف ليا شوف، والله والله شوف نرد الطاعة التامة والشاملة في الدار. خلاص بابا خلاص خلاص. دايرين دايرين la révolte هنا ولا واش؟ خلاص ريح خلاص. Vraiment vraiment rien à dire. Bon، نحيو فقط فتيحة شامي اللي مثلت معاك في الفيلم اللي راهي مريضه شوية، فتمنوا لها الشفاء العاجل. نترحموا على فتيحة بربر الله يرحمها اللي فقدناها في السنوات الاخيرة، ربي يطول عمرها 8 عريوات. مراد شعبان، هاد اللقطة بالذات احكي لي exactement كيفاش ندارت، parce que شفت الممثل اللي كان معاك كان شايدو صح يعني. عليوه non. دوك كان تريباس اللي نحيوه، كان قال لي voilà، قال لي دوك تدار بيماك مع باباك نتايا، هما يضربوا وانت تطلع تهبطهم. انا طلعوا ضرب تو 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 تو، انا طلعت، انا غير طلعت اللي هو تخزر فيا زاد طلع، قلت له خلاص c'est bon هاني طلعت. ها شغل حنا نلعبوا بيناتنا spontané. ايه دوك انا كي طلعت يقول لك تسمى هذا وليدي راه طلع، والله راه طلع. دوك طلع معاك خاطر ماشي il est bien concentré. وخويا شدو puisque عليوات نطلق donc. والمسار تاع الفنانين يعني اللي كان اللي في هذه اللقطة بدات يعني مسارات مختلفة. 8 عليوات اليوم راناش نشوفوه، فتيحة شامي ما راناش نشوفوها، الممثل اللي معاك والله غير غاب لي اسمه ما على بالي شكون.